اخوان، بالنسبه لدابا غادي نوريك، غادي ندير واحد دو باج اش تي زدت واحد دو باج اش تي ام ال اللي هما باج 1 اي باج 2 اي باج 3، وحطيت فيهم لو كود الاساسي ديال اش تي ام ال، الهيد، وسميت لو تيتر ديالها باج 2. وهنا كذلك مثال سميت لو تيتر ديالها باج 3. دونك هادشي اللي درت. هنا واحد الحاجه بغيت نضيفها، اول حاجه ما دويتش عليها من قبل، وهي الدوك تايب بون اش تي ام ال. علاش دوك تايب بون اش تي ام ال؟ باش كتقول بان راك خدام بالاش تي ام ال 5، ولا اش تي ام ال 5 كتسهل عليك شي حوايج بارابور الاش تي ام ال العاديه. ما كاينش شي فرق كبير، فقط شي فروقات ضئيله جدا بيناتهم. الحمد لله. بالنسبه لهنا غندير واحد الفقره بي باغ اكزومبل، نكتب مثلا فيها حمزه. نغلق الفقره ديالي، كومبيلي ونيكزيكيتي. دونك اوتوماتيكمون كنلقى حمزه زاد. هنا اللي جيت درت الاين هنا، وزدت هنا سنتر، زدت سنتر ياك. دونك وجيت كومبيليت اكزيكيتيت. نورمالمون هاد حمزه خاصها تجي لو سونتر. هاد الاين الا حطيتي كدير فيها يا اما سنتر يا اما رايت يا اما ليفت. ليفت كتكون باغ ديفو. دونك رايت، هنا نزيد ندير رايت ونشوف فين غادي تديها. رايت ونكومبي يجي اكزيكيت، غادي تلقاوها ولات في اليمين. بالنسبه لدابا غادي ندير واحد العمليه. غندخلوا لي ليست، غندخل لاباج 3 نحلها. وسط لاباج 3 غندير دي ليست، ندخل لي ليست، ندير ال اي. لا، ليست كتبداها ب اي ال وكتسدها ب اي ال وكدير وسطها دي ال اي. على كل سطر كتسد لا ليست ديالك. غادي نعاود هاد ال اي، غنعاودهم شي 3 فوا باغ اكزومبل. هنا مثلا حتى هنا نجي ندير حمزه باغ اكزومبل، حمزه. وهنا نجي ندير علي باغ اكزومبل، وهنا نجي ندير احمد باغ اكزومبل. دونك هاد لا ليست هادي اش غيوقع عندي ملي غندخل لاباج 3؟ دونك لاباج 3 سي سا، ندير اف 5 هاي كطلع ليا لا ليست ديالي، ولكن كيطلعوا ليا باغ ديفو دايرين. بون ماشي مشكل، غنخليو حتى الاخر ونشوفوا هاد المساله هادي. هنا غادي نعاود تاني ندير واحد لا ليست الا بغيتهم يطلعوا لي مرتبين، 1 2 3. كنجي هنا كندير او ال، دونك سي سا. وهنا كتعاود تاني هنا نديرو او ال، دونك سي سا. ونقدر عندنا مثلا نجي ندير كلمه ديال نو باغ اكزومبل، نو مثلا باغ اكزومبل نو. وهنا حتى هنا نعاود ندير نو باغ اكزومبل، كاين حتى مشكل ندير لو نو. نعاود تاني نكومبيلي و اكزيكيتي. دونك هي طلعت ليا 1 نو 2 نو. دابا الاخوان، بالنسبه لهاد لي كومونتير اللي كتشوفوا سون دي تيب. بون بالنسبه لهاد لي كومونتير هادو كلهم سون دي تيب اللي كيستعملوا وسط لي ليست. انا نكتب مثلا باش لايقين، كتكتب مثلا تيب وكتدير تساوي، هي باغ ديفو كتلقاها ديسك، باغ ديفو كتلقاها ديسك. نديرو مثلا تجربه، هاي مثلا كيولوا دايرين، لو بيت ديالهم كيولوا دايرين. بالنسبه مثلا الا درتي مثلا اس كاري، اوتوماتيكمون غادي يوليو مربعين. انا نديرو مثلا كومبيلي اكزيكيتي ولاو مربعين.
إلا مثلا درنا سيركل، نديرو سيركل خصهم يوليو دائريين. نعاودو كومبيليو اكزيكيتيو. المهم السي خصها تكون ماجيسكيل. دونك هي ليكزيكسيون ديالها، ملي كنديروها هي ليكزيكسيون ديالها. هنا حتى هادو تا هما عندهم دي تيب، لي ليست اوردوني تا هما عندهم دي تيب. بحال مثلا هنا باغمي لي تيب ديالهم، انا جو بونس هكا ونكتبها. لي تيب ديالهم كتلقى مثلا تكتب ان باغ اكزومبل، اون كومبيلي و اكزيكيتي. دونك هما ان، ولكن ان كتكون باغ ديفو. لان مثلا يمكن تكتب ارقام بالرومانيه باغ اكزومبل. نديرو الارقام بالرومانيه. الارقام الرومانيه درناهم، دابا نكزيكيتيو. نورمالمون ها هي خاصك دير لو تيب رقم روماني. دونك تجي هنا ودير نون، دير تكومبيلي، تعاود اكزيكيتي، هما طلعوا الارقام بالرومانيه. تقدر مثلا تجي دير يرتب لك بلا لتر الفابي بالفرنسي. نجيو هنا نديرو هي طلعت بي. بالنسبه لهنا الاخوان نقدروا نديرو ان ليست وسط ان ليست بحال هنا كوم اكزومبل. بحال هنا كوم اكزومبل كيف ما قلنا. نقدر انني نجي هنا ندير واحد اش ار كوم سا، ندير واحد الخط. مثلا نزيد واحد اش ار. دونك ندير واحد ريفريش لاباج ديالي، وناخد هاد لا ليست بحال مثلا الثانيه. نجي ناخد هادي، نعاود تاني نكومبيلي و نكزيكيتي. دونك سي سا. و ابري اش ندير؟ ندخل وسط هادي، ندير مثلا دو بوين باغ اكزومبل. ندير دو بوين ونحط وسطها لا ليست الاولى. هنا باغ اكزومبل حتى هنا كذلك ومثال. نزيد ندخل وسط هادي ونحط وسطها لا ليست الاولى. نعاود دابا نكومبيلي و اكزيكيتي. دونك كتولي عندي ليستا وسط ليستا. هادي حتى هي غير ممكنه. لي طابلو الاخوان تيكونوا هنا عندي دي لين و دي كولون. بالنسبه لي لين كنرمزو لهم بالتي ار، لي لين بحال هكا سون دي تي ار تيبل رو. وهنا بالنسبه لي كولون كنرمزو لهم بالتي دي تيبل داتا. هادي اول حاجه بغيت نقولها لي طابلو. هنا بالنسبه لو كود كيفاش كنديرو، كنكتبو ان طابلو. هنا مثلا غندخلو هنا لابارتي ديال الكود. لابارتي ديال الكود كنديرو تيبل كنحلوها وكنعاودو ثاني نسدوها تيبل. دونك كنعاود نسد. هنا غادي نجي غادي نحط هنا لي تي ار ديالي، تيبل رو ديالي تي ار، وحده محلوله وحده مغلوقه. وهنا وسطهم كنحط لي تيبل داتا اللي هما كوم سا تي دي. وهنا تي دي سدها. هنا مثلا نجي نكتب مثلا حمزه باغ اكزومبل. وهنا مثلا نعاود ندير وسطها نكتب مثلا علي باغ اكزومبل. و اون طون هنا نزيد تاني واحد لا رو اخرى ونكتب فيها باغ اكزومبل
ان وتحت دو، ونكومبيلي ونعاود تاني اكزيكيتي. دونك هنا غنلقى ان دو عالي حمزة. وباش غنبين لو طابلو كتر غادي نعاود نزيد هنا واحد غنزيدو هنا واحد بوردر ونعطيه مثلا دو بيكسل هنا مني غادي نجي ندير F5 هي غطلع ليا تاني، طلع ليا لو كود ديالي. دونك سي سا لي طابلو. ومازال باقي ما طولناش فيهم كتر. لا فيديو الجاي نشرحهم كتر ونشرحو لي فورم ان شاء الله.